جمال يخمل المير ديال التليفون بورطابل اثنا غزران هادي لي شونتي هكا ماشي هكا شتي ولا تاع ديراكسيون شتي ولا تاع سيرفيس هذا نديتو سيني مليون التليفون المير اثني غاضن مي وث غاضنا راه يشكرني كيبوش كيب خالد وث غاضنا راه يشكرن اي نوال جرنان combien de millions de dollars détournés par Sakib Khalil et Bidjaoui, et on parle même du frère du président, dont détournement tous les journaux, mais rien du tout. غلطن 3 مليون المير فهمتي et à la fin la Sonatrach bon sang de Dieu c'est la mère du peuple algérien اسمح لي يعني كمل اولك با بروبليم la Sonatrach c'est la mère du peuple algérien تفوناش تيجوجيلن وخرنت arrête de détourner sur la place publique, sur les journaux, un procureur général qui te dit un mandat d'arrêt sur Chakib Khalil, mais aucune suite sur ça, où il y a un dossier le Khalifa. كيت وخدان شي كلاسيك دونك تيجي مره ذين يلان يستلفون امثال سمحي ذين يلان الوسخ خاطر لا كوريبسيون ديال الوسخ ماشي يهضر لا ديشارج بيبليك درنا في الوسخ ديال الدوله لا كوريبسيون الوسخ ما لا يمسخ ان غوفرنمون دونك هادشي اللي كاين ومذان ودفغاله في الجديد ديال الوسخ امكان ازكات يجديك الدوله كلشي هذا يجديك امسيو كمال طار واحد هلا هكذا نوع في l'environnement هكذا تفكر ان اكزومبل باسكو كونت اون بار دو l'environnement الوسخ سي انكرويابل هذا الصح ولكن دير الدوله تو كتخدم الخدمه الماينس غير الدنيا il pourra pas y avoir de propreté dans un gouvernement sale اي غير تو كتخدم الخدمه الماينس en 2004 يفرحونا par exemple il y a étude sur une décharge publique il y a aucune opposition فهمت في مشكات هي l'opposition ça fait plaisir à l'état الشعب يقعد يخدم في مشكل واش l'opposition ماشي قلال il y a le contrôle financier il y a l'avis d'appel d'offres infructueux Arjo 2004 le terrain يغرجيك ايناث قنع le propriétaire d'un terrain خرجت الولايه يبقى ارسا ويكونس على البروجي توجور يفقد لاقاي البروجي يغال لنا انفريكتيو عامين يا 2010 3 سنين 3 ans un directeur de l'environnement peut pas faire un marché يتقاد غير l'environnement وتبغي مع l'environnement الدوله ونبغى راه في جدك خاطر لو ديريكتور نيو ملي كان تبغي يفا être relevé de ses fonctions ماشي اللي يهضر كان بغا تجدي تجدك تتسد ملعبه جدي ملي قال يومسن هدفك الوسخ ولكن لو ديريكتور دو l'environnement باش هذا يخدم لا ديشارج اكل مسوى الحال اكل لا توجور ارجو ويا اي بي لا فانكي الديريكتور سمح لي كامل يعني ياك ماشي يوني حاجه كيدير فو كونيسي لي بروبليم دو كونترول فينانسي alors mais est-ce que la décharge va régler un problème là c'est une solution provisoire parce que même la décharge c'est une solution provisoire justement mais ما في au moins une décharge qui est contrôlée par la direction de l'environnement au moins هدفك البيل هدفك انت ماشيين ils vont créer un peu d'emploi فهمتي مي والو الديريكتور اللي لا يا خويا سي الكونترول فينانسيي ويعدها المارشي يغا انفريكتيو وقارن تجديد سي با بوسيبل سي با فري لا بيبليوتيك ذوبت كفايه خاطر شمي قاعده مساعد فلاس عندها في الحق سامحي لي لا بيبليوتيك بور ترانسفورماسيون كمال يقصر بالليل ديال ولايه تيجي وزو نو سوم لا سيل كومون اي تيفوكل اون اون اني un an la bibliothèque نغفوك ونليت avec le pré-emploi tu vois le pré-emploi ثموث يسعان 250 milliards de dollars en stock on ne peut pas recruter خدام à la bibliothèque on ne peut pas recruter un responsable pour un foyer de jeunes فغير ودي غيديرها يتموت pourquoi on parle de 250 milliards de dollars que الشعب كيرلوز que الشعب كيريت مثلا
كي الشعب يكون يفرا يخدم باسكو غور غير تصلحونا لاميري غور غير تصلحونا غاشي ولكن يون بوشي لكن جا سبع وراو بوشي سنة بوشي 2 مليار سنة بوشي وذي غير صباح جرنان الوزراء وكانوا 5 في عينكم بور 4 موندا 5 في عينكم 4 موندا راكم رايحين سنين نلحو حاشا كونوا كتاش ندير الجزائر حاشا كونوا كلا قد هضرم في الجزائر انت شاك ديال الجزائر هاكي كاين شويه فيش تشاهي 14 مرتد ما فامي ريفولوسيونير ايبي نصح يغاضى الحال جارح ولا وننا اي غير وكيل انا باطل امريكان فاطر امريكان 250 مليار دولار اون ستوك اون بو با ريكروتي كالكان ناك لا بيبليوتيك نا نفوكش دوك شوكواز 1 مليار 500 عندنا 2 مليار وفوق تالا 2 مليار 500 وفوق تالا مي اون بوز با دو كيستيون ديال الجزائر كونت il s'agit de la corruption وقد القرار كونت tu fais un travail correct وقد القرار نعطيك صح tu construis un foyer de jeunes خمستي البيرسونيل بيسك ساعه دريمن نغنزي خوك يدريمن نسوي الجناس اقي غنساعد دريمن فكر دابور نكوني اما ما نجيب داعسي ابا راجل لا ينغيا فين كيف شي لا ينغيا غياز سي مالورو دونك لو غوفرمون نا ويخدم انا بور لي الجيريان يخدم ان غوفرمون دو فاير ايترونجي اقيا لاباس انتو لا لاباس ولا لا بخير جو سوي فوتر ريبريزونطون جو سوي لا واحد دوري سخان واحد دوري غا البيرو سافي كي هو نفهمس ولكن الشعب لنا فهمت تمثال لو انت فهمت تمثال مي سون ماتي فهمتي ثمورث الا نقلا قلا الجناس يخدينان اوني بيان كلاسي عندها ديال لا كوريبسيون اوني بيان كلاسي ديال لا كوريبسيون مي باش نخمم اي حاجه جو ني جامي في ان والي ديبوزي بلانتا في الوالي يروحن بوركوا جو ني جامي في ان شاف دايره يديبوزي بلانتا في شاف دايره نتاعنا نتاوعنا حبيبنا فهمتي نو On n'a pas cette culture. On n'a pas cette culture. Donc, mieux qu'on délivre, ما لا يروح نولي غادي في البيلون ما يوكل يقضي خلاص يدي ولي سنقرن تمورث شوا كان لو تيران سنقرن الجزائر يدي مينيستر وشي كيف ومام نيفو مي ولا شويه حسب نوايض وشويه حسب نوايض اي ساكري انا ميتو غاير الجزائر نغا كامل تورا اهدنيني باسكو فاتر ناسيوناليست ثوال يقاتي نتاوعنا مولغا نتاوعنا وين خاطئ نو مسيو نو سوم دي الجيريان لو فوت كي ابروش On est au troisième, il reste 4 mois. 3 mois, 4 mois les élections. يوجد يحد نوالف وراه غيا وين ونزرارا ونعيمر الولا ايش كان واحد داخل لافيون غتطردق ايش كان نركب داخل الفابور غنغرق ايش كان كاز قاعد يخدم 4 موندا سي با بوسيبل سا يا دي جون كي بار دو 4 موندا هلا كاينين هذيك تموت لنا وليو ديسكوتي ام كاين شي فوق ديال لا كريز ام كاين الشوماج ام كاين هذيك ديك السوايع في النار انا هدار بوتفليقه يسعى المشكل انت ضربني ما واش على المشكل إناش ومن قلاف في قرن غير تفران ونهضر نكونوا نزري سي ان بلوك سي ان سيستيم دونك سعيد سعدي الساقي إس بريزونت كوم بريروغاتيف لالتيرناتيف يقلقن يتمور ثاقي بوركوا يقلق هكدي الغيغه باسكو سول يدينا يقع ان شونجمون دو سيستيم ماذا قال لو سيستيم ne change pas les hommes restent c'est la même chose امسيو كمال الو رندا انا كاثن دربوكا راه تزميرن 5 في عينكم بوتفليقه راه هنا اون دوموند با دو مال بوتفليقه مش كون سمحي شكون دوموند سي جون لا كو سو بوتفليقه il va respecter les Algériens il viole la constitution ça suffit il y en a un troisième mandat il est malade il n'a qu'à rentrer chez lui pour soigner tranquillement très bien est-ce que الهضوريك خاطر في هذا تروح ذاك ذوكا سعد دي كونديدا على حساب الهضوريك قلت لنا غير دي كونديدا اذكر باش تزرك الساق ديال ديال غنمثل كمال اما قال حبه من كرهها الساق ني بلان سيتياسيون سي ان جون il est cultivé يخدم لوبوزيسيون ذنتا يقلقن السا يتمور فينا باسكو il a un charisme il a une culture d'un président فوالا
اشو كان الا قد الشعب يختار ندير ها الا قد الفطره يعدي نغلا مي باش يختار الشعب الا قد يدير شغال ويتساوى مش عمك على جوستيس ويتساوى مش خالتيك على الانتيريور ويتساوى خايك المجلس الدستوري فهمتي الا قد يلي ان شونجمون راديكال تمورثنا تمورثنا غير نحمل هذه يلي سعيد سعدي يلي ليبر دو سبورتي كونديدا أتعين ربي مي نكوني قارع الساعة لا جينيراسيون اينو وين ولا يلاق l'alternative de l'Algérie متعدلة فتوش نساعد سعدي كيف ابليكي ان بروغرام سوران سما شرب او دون سليه هو مثل الحال. دونك دابور اسكو على حسابك سي ان شونجمون دوم لا سي ان شونجمون دو سيستيم؟ يا ان شونجمون دو سيستيم افيك ان بولوم جونتي كوم سعيد سعدي. الوغ دونك ماذا قال لك المسليني ليك سعيد سعدي va se présenter. Non, il va être désigné. سعيد سعدي il va se présenter si les choses sont sereines. هذيك ما تفوتيش. عاتك روك يروح ساعة 5 سنين يلعب لابي il est toujours militant du RCD il est présidentiable pourquoi pas هذه des élections sereines هذه اللي ان شونجمون دو سيستيم سعيد سعدي غاسي ادرني غادي ياخذ الحلي. اي va être باش اديفيد يقاتل تجدي. دونك كنت تبدا دارها. دينو زريغال خاطر على حسب الهضره على حساب هاكي امكن ديفيد على حسب الهضره كاين دي كونديدا دونك نو العقليه له هكذا العقليه باش تبارت دونك حميد السعيد l'alternative نتورا ماشي كلا نتورا ماشي كلا قنتورا pour qu'il y ait un changement non je vois pas نبن فليس نبن بيتور نبن سلاد نوايو عداني مرا c'est des enfants du système donc en dehors des enfants du système pour changer le système il y a le docteur qui peut changer ce système. بوق ما الحمد لله ستوب ذاك